معقول ما اطيب هالاكل. يسلموا ايديكي. صحتين وهنا. كأنك بتحكي عربي احسن منا، شلون؟ ايه هو انا عندي اصل عربي. ميت اهلين وسهلين فيك. عن جد سعاد خانم انت انسانة رائعة مثل ما وصف لي اياكي مسيو شوكت.